السلام عليكم خوتي الجماعة تاع Alger ونواحي العاصمة. درنا لكم شغل كما نقولوا حنايا الفال بمناسبة افتتاح مكتبنا في العاصمة برج البحري. قلنا نديروا لكم الفال اللي راح يتمثل في سيارة جاهزة للشحن بعد العطلة الصينية مباشرة. ما تستناش وقت يعني شهر ولا باش نشحنوا لك. إذا تحب تستنى راح تديها بسعر أقل بالطبع. السيارات هي 4 حبات gilet عفوا Lifan X3 Pro manuel بال toit في اللون ال gris، 4 حبات فقط. تسبق بصحتك، ما تسبقش اتوفرت فيك المرة الجاية. 4 حبات بسعر هذه internationale بال toit gris بسعر 235 مليون واصله بدون جمركه. ودرنا لكم 2 حبات في الاسود بسعر 239 مليون واصله بدون جمركه، و2 حبات في ال silver 239 مليون واصله بدون جمركه. ومازال الخير بربي ان شاء الله قادم. شكرا لكم على اقدامكم ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله. سيام اوتوسفير ومعنا ديال l'affaire.